بسم الله، السلام عليكم، عواشر مبروكه. دخلنا لتحطيم الاسعار. كاين الرجال وفرت لينا هاد الغنم بسومه باطل. مثلا جماعة الخير، كاين خروفه خليفه، هز لي واحدة من هاد الخروفات. كاين هاد الخروفات ما شاء الله، لقيناهم حنا في السوق 26، حنا رحنا دايرين لهم 22. بسم الله ما شاء الله. كاين نعجة ثاني، هز لي النعجه هذيك، نعجة فيها 30 كيلو، شحال؟ 2 ملايين. شو قداش النعجه؟ ب2 ملايين. زيد كاين الخرفان، هادو كانوا يديروا 39 الى 36، حنا عندنا هنا ب 31، 32. زيد كاين هاد الخروف الرقيق كيما هذا، كيما هاد الخروف يدير 22، ميزان تبارك الله، بسم الله ما شاء الله. وكاين هنا هاد الخروفات الرقاق يفوتوا حاجة ما شاء الله، وكاع كيما هاك راهو ب1,6 مليون. هذا جهدنا، جبنا هاد الخرفان الغلاط 6 ملايين، بعناه ب5 ملايين. معيز بعناه ب1 مليون. سما جماعة الناس اللي ما تعرفش، رحنا في المقر نتاعنا في الحدب عند ال rond-point تاع بلقران، ال rond-point الزاوجه، عند دار الطايحه، الدور à droite. راني نخلي النوامر تاع صحابي، مرحبا بكم. هذا ما رحناش نبيعو وما رحناش نتاجروا، رحنا نتاجروا مع ربي، هذه لله في سبيل الله، ونخسروا الدراهم وما يهمناش. يهمنا الناس قاع تعيد والناس قاع تدعي لنا، وبلا ما ننساو شعارنا صامدون.